من تمرض سيد جاسم الطويرجاوي الله يطول عمره، الله يحميه ويحمي كل خدمة الحسين، هذا السيد الحسيني، الحسين النظيف، نسأل الله أن يشملنا بدعائه ويكتبنا ويا من خدام الحسين. سيد جاسم انه تمرض وسوى العملية عند سعد الوتري، وعملية كانت خطرة جدا ترى، بس وقفوا لها أهل البيت لأن خادم صحيح مو مثلنا، يعني هذا خادم من نعومة أظفاره وهي الحسين. وسيد جاسم يمشي بالشارع يقعد بالبيت، ترى أنا طابله هواي البيته، ترى بس اسمه ينعى على الحسين، صدقني ينعى حتى بفراشه، من يتمدد آخر شيء يغفى ينعى. أنا نقلت له الأمانة، أنا نقلت له مسؤول عليها أمام الله. قال له واحد إجا الإمام الحسين لأحد المؤمنين، قال له سيد جاسم راح يطيب، سيد جاسم ما بيشي، بس سيد جاسم قالوا له أول ما يصعد منبر بعد المرض خلي يسمعني هالأبيات اللي تقول شفته سمعته يون وتقربت لي. طلع زينب ذاك اليوم تقول سمعته يون وتقربت لي، سمعته يون وتقربت له، ولقيت الون متوسد، ولقيت 1900 جرح به، ما هو جرح واحد وداوي أشد أشدا يا جرح، يا جرح خليني أدور يا جرح الحسين ما ذي. تقول أنا قلب مجروح لأنه يناديني ما جرح بعضاي حوفي حوفي بس جرح بقلب عيني شعلي، ويا بس جرح بقلب عيني شعلي يا أخو. والله معصب يا اختي.